عندكم توجيهي في البيت وفجأة صاب الطالب صابت ضيقة نفس، صار يقح بالليل كثير ومش عارف ينام ولا يركز من القحة. انت مستغرب لانه ما عنده لا حرارة ولا في بلغم زيادة ولا كان مرشح، صح؟ انا بقول لك ليش؟ بسبب بسيط جدا انه اي مريض عنده حساسية سواء او ربو وسواء كانت موسمية او متقطعة او دائمة فإن التوتر بزيدها، لانه يعتبر التوتر والخوف من اهم اسباب تهيج الربو والحساسية في القصبات. اول شيء بنصحك تهدي اعصابك، تلتزم مع بخاخاتك وعلاجاتك، واذا ما ارتحت اليوم تتوجه لطبيب الصدريه. اي استفسار اكثر عن الموضوع نرحب فيكم بعيادتنا مستشفى ابن الهيثم الطابق الثاني، او بامكانكم مراسلتنا على الصفحه نحن ترموا بانفاسكم.